دلوقتي انت كطالب ثانوية عامة بعد ما خلصت الامتحانات والنتيجة طلعت ولقيت نفسك رحت كلية بعيدة عن محافظتك، عايز بقى ان انت يعني تقرب شوية، تقرب الدنيا، تلاقي حتة قريبة، تلاقي لها مواصلة، كلام من ده يعني. فبتلاقي نفسك في صدد ما يعرف باسم برنامج تقليل الاغتراب. هو ايه برنامج تقليل الاغتراب ده وشغلانته ايه؟ وبرضه انا محتاج افهم هو ايه تقليل الاغتراب وايه الموقع الجغرافي، لان في ناس كتير بتتلخبط ما بينهم ومش عارفة ايه الفرق ما بين الاتنين. فعلشان نعرف نلم الدنيا دي كلها هنقسم الفيديو ده على جزئين. جزء هنتكلم فيه عن برنامج تقليل الاغتراب، هو ايه وشغلانته ايه، انما بقى في النص التاني هنتكلم عن الاغتراب ذات نفسه كتجربة، وايه النصائح اللي انا ممكن انصحها لك كطالب مغترب يعني. فمن غير ما اطول عليكم خلينا ندخل في قلب الموضوع على طول. انا عبد الرحمن يسري وده البرنامج الفني. اول حاجة المفروض نبدأ بيها هو الفرق ما بين برنامج تقليل الاغتراب والموقع الجغرافي. الموقع الجغرافي من الاخر انت وانت بتعمل الرغبات بتاعتك في الاول بتبقى مجبر على ان انت تحط الكلية الاقرب لموقعك في ايا كان التخصص. فانا كطالب في اسكندرية مرغم ان انا اخلي فنون جميلة اسكندرية رغبة اولى، ولو ان انا مثلا مش عايزها او مجموعي ما يجيبهاش، ولكن دي مش بتاعتك. لازم تحط الكلية اللي في النطاق جغرافي ألف، اللي هو أقرب نطاق جغرافي ليك، في أول خانة أو أول رغبة. ما تقدرش تحط كلية في نطاق جغرافي ب او ج. يعني مثلا انا طالب في اسكندريه، فعندي فنون جميله اسكندريه نطاق جغرافي الف، فنون جميله القاهره نطاق جغرافي ب، فنون جميله اسيوط مثلا او المنيا نطاق جغرافي ج. فانا ماليش ان انا اختار اسيوط او المنيا او القاهره قبل اسكندريه. الاسكندريه لازم تكون الاول. ايه بقى اللي يمنعني ان انا ادخل اسكندريه؟ ان انا ما كنتش جايب مجموع اسكندريه، فبالتالي رحلني بالاجبار لنطاق جغرافي ب. يعني عندك مثلا على عكس السنه بتاعتي كانت فنون جميله اسكندريه مجموعها اعلى من فنون جميله حلوان، فالسنه دي فنون جميله حلوان مجموعها اعلى من فنون جميله اسكندريه. وده ينعنا شيء بيعني ان اقبال الطلبه على فنون جميله حلوان زاد. ده ما لفتش نظرك ان في حد بيعمل نوعيه ما من المحتوى بدات تلفت انتباه الطلبه عشان يجوا الكليه اكتر؟ يعني عالي. وهكذا بقى على كل المناطق وكل المحافظات. ده هو التوزيع الجغرافي. ما بعد التوزيع الجغرافي بقى تقليل الاغتراب. برنامج تقليل الاغتراب ده برنامج قائم على فكرة ان في طلبة بتترمى في محافظات بعيدة عنها، رغم ان في نفس الكليات اللي هي رايحة تتخصص فيها دي في واحدة اختها موجودة في المحافظة بتاعته. فبدل ما يترمى بعيد لا يجي في القريبة، وبغض النظر عن الحد الادنى من المجموعة اللي القريبة دي بتاخده. خليني مثلا اضرب لك مثال. احدهم ساكن في محافظة ما في شمال مصر وجايب 70%، والكلية اللي هو عايزها بتستلزم 71%، ولكن نفس الكلية اللي هو عايزها ديت موجودة في محافظة تانية 68%. فأخونا دوت للأسف اترمى في المحافظة اللي بتاخد من 68% فبعد عن بيته. فقدم على البرنامج اللي اسمه تقليل الاغتراب. برنامج تقليل الاغتراب قال له بص يا حبيب قلب الوسطى، دلوقتي انا هوديك عند المحافظه اللي هي بتاعتك، اللي في النطاق جغرافي الف بتاعك، اللي بتاخد من مجموع 71% اللي انت مش جايبه، بغض النظر عن ان انت جبته ولا لا. قصاد ده الشرط الوحيد اللي انا بشرطه عليك ان هي تكون المحافظه اللي انت خدت منها الثانويه العامه، تقدر تدخل فيها بدون النظر للحد الادنى من المجموع اللي انت مش جايبه، عشان اوفر عليك فكره الاغتراب. ولكن ممكن تتقبل وممكن لا، فما تاخدهاش قاعده ان هي هتتقبل معاك على طول او مش هتتقبل معاك على طول. هي ارزاق وممكن تيجي وممكن ما تجيش. ده هو في ايجاز كده برنامج تقليل الاغتراب. هل برنامج تقليل الاغتراب بيشتغل مع الكل؟ لا. انا حاولت معاه 4 مرات، تقليل الاغتراب اتفتح معايا 4 مرات وفي ال4 مرات اترفضت. في ناس بيفلح معاها من اول مره، في ناس ما بيفلحش معاها ابدا. فهي زي ما تقول ارزاق في الموضوع ده، مش ما تعتمدش ان هو هيقبلك على طول او مش هيقبلك. يعني كله كان بيقول لي حالتي هي اسهل حاله، اللي هو من اسكندريه للقاهره او العكس ديت بيتقبلوا على طول، ولكن انا ما اتقبلتش. وفي نفس الوقت برضو ما يهيألكش مثلا انت عشان ولد ولد مش هتتقبل وبنت هتتقبل. انا اعرف بنات راحوا فنون جميله الاقصر ولكن في تقليل الاغتراب ما اتنصفوش وفضلوا في فنون جميله الاقصر، وللاسف ما قدروش يستحملوا الطبيعه هناك، فاضطروا ان هم يرجعوا هنا ويدخلوا كليات غير مناظره. وده النوع التاني من تقليل الاغتراب. يعني كونك بتعمل رغبات من البيت او من المكتب مش هتفرق هل هيتقبل ولا لا. مش هتفرق لو رحت تعمله من الكليه، لو رحت الكليه هم مش هيعملوا لك حاجه لان هم غير مسؤولين عن تقليل الاغتراب. الشيء الوحيد اللي ممكن الكليه تقدمه لك ان انت لو مش عايز تغترب وتقليل الاغتراب عندك مش شغال او مش مقبول فيه، تقدر تقدم على البرامج الخاصه في الكليه. البرامج الخاصه ديت اللي هي البرامج المدفوعه، اللي هو حاجه شبه الانظمه الخاصه في الكليه، ودي بيبقى مصاريفها اعلى
بكتير، وفي نفس الوقت لازم تكون مجتاز اختبار القدرات وجايب مجموع الكليه او مجموع البرامج الخاصه اللي هو مش بعيد قوي يعني عن مجموع الكليه. هنا هتقدر تدخل الكليه بس هتدخل على البرامج الخاصه، مش هتقدر تدخل على النظام الحكومي العادي اللي اغلب الطلبه بيخضعوا له يعني. فده اللي الكليه تقدر تعمله. دونا عن كده مروحك للكليه مش هيخلي موظفين شؤون الطلبه يدخلوك جدعان. ده في ايجاز هو الفرق ما بين برنامج تاهيل الاغتراب وبرنامج الموقع الجغرافي. واحد بيحدد لك الكليات القريبه منك وبيحاول الى حد ما يرتبها بحيث ان انت ما تروحش محافظه بعيده لمجرد ان انت عايز تتفسح، نلاقي ضغط جامد على المحافظه دي، وعلى الناحيه الثانيه محافظات ثانيه فاضيه. فهو بيحاول يوزع العمليه شويه بحيث ان كل واحد يفضل في النطاق بتاعه، لكن بيظل فيه ثغرات بسبب الفروقات البسيطة في الحد الأدنى بتاع كل كلية. فبيجي برنامج تقليل الاغتراب عشان يسد الثغرات دي، ولو إن هي لا تزال موجودة بسبب إن في كليات بتكتظ. يعني فنون جميلة اسكندرية هنا صعبة إلى حد كبير إن تقليل الاغتراب يشتغل فيها، أو ده اللي شفته يعني، لأن الكلية عليها زحام شديد لأنها شايلة مساحات كبيرة أوي وناس كتير أوي بتحب تروحها، مع إن اوبفيسلي حلوان احلى. دلوقتي بقى انت قدمت برنامج تقليل الاغتراب واستنيت النتيجه واترفضت، وقدمت تاني واترفضت، وقدمت تالت واترفضت، وقدمت رابع واترفضت، وخلاص بقيت مغترب. تعمل ايه يا حبيب قلب الوسطى؟ هنا انا عندي ليك شويه نصايح، او زي ما بيسميها خريج الاي يو سي تيبس اند تريكس. تعمل ايه اول ما تروح في الكليه الجديده؟ عند ما دخلنا الموضوع الاغتراب دوت انا حدد نصايح للكل، ولكن عايز اكون واضح في نقطه ان انا لا ارجح على الاطلاق الاغتراب للبنات. لان احنا كشباب يعني مهما كنا قاسيين وقادرين نتعامل مع الدنيا ونواجهها بوشوش خشنه، ولكن الواقع صعب جدا. الدنيا مش بالسهوله اللي انت متصورها او بالسطحيه اللي انت متصورها. فانت كراجل انت مضطر تتعامل مع ده، بس انت كبنت مش مضطره ان انت تتحط في الضغط ده. فهل ده معناه ان انا بقول لك سيب الكليه اللي انت كنت بتحلمي تدخليها لمجرد ان انت تقللي الاغتراب اترفض بتاعك فيها؟ فانا اقول لك المعاناه يعني كفيله ان هي تخليكي فعلا تقعدي جنب اهلك في الراحه والدفى، بدل ما تترمي في الوحده والوحشه دي. لاني عالم كل واحد تجربته مختلفه، ممكن حد تكون تجربته ممتازه، حد تاني تكون تجربته سيئه للغايه. فدي نصيحه مني ليكي، يعني بلاش اغتراب للبنات. ممكن تغتربي وتخوضي المغامره، ولكن في الاخر بعد ما تعدي بكل اللي هتشوفيه هتيجي في حته وتقولي يا ريتني كنت وفرت على نفسي كل المعاناه دي. انما بالنسبه لك انت بقى حبيب قلب الوسطى، احنا هناخد على وشنا لحد ما نشبع، فكمل بقى معايا. بص، انت كطالب جديد لازم تروح اول يوم كليه عشان تبدا تفهم المناخ والجو عامل ازاي. اعرف الناس واعرف الاساتذه بتوعك واعرف انت جاي هنا تعمل ايه. شوف المكان وشوف الجو، وابدا بقى شوف المدينه الجامعيه اللي انت هتتكلم فيها. كلامي في الفيديو ده هيكون عن المدينه الجامعيه الخاصه بجامعه حلوان، لان ديت اللي انا خضعت لها وتجربتي كلها قائمه عليها، ومثالي على فنون جميله حلوان لان دي الكليه اللي انا بعمل عنها فيديوهات. فاتمنى تراعي الفرق لو انت بتتفرج وانت اساسا داخل كليه تانية. انت دلوقتي هيكون قدامك اوبشن واضح وهو مدينه الطلبه، لان كل جامعات مصر فيها مدن طلبه. قدامك مدينه الطلبه تقدر تقدم فيها، وانا انصحك بشده تقدم فيها لو انت في الاول، لان انت ما تعرفش حد وما تعرفش حاجه، والاغتراب 90% منه هو الشكك في الغرفه. فكونك في مدينه طلبه في نوع من انواع السلطه انتوا الاثنين بتخضعوا له، بحيث ان لو حصل اي تعدي من طرف على الثاني يقدر ان هو يروح للمسؤولين في المبنى يتصرفوا في العمليه ويحكموا باللي هم شايفينه صح. ده الى حد ما امن من ان انت تلاقي واحد في الكليه قال لك افيهين ضحكك فتقوم قايل خلاص انا هسكن مع ده، وبعد شهر او اسبوع او يوم تكتشف ان ده غير قابل ان انت تسكن معاه، فتلاقي نفسك اتدبست في قاعده مع حد انت مش طايقه. ويا سلام لو تعدى عليك، لان مفيش حد يجيب حق التاني، فالموضوع هيتحول لغابه. عشان كده في الاول على الاقل روح اقعد في المدينه الجامعيه، بحيث ان انت تكون الى حد ما في مأمن من الافلام دي، لحد ما تعرف ناس كويسين تتصاحب عليهم وتكتشف ان دي الناس اللي انت تقدر تقعد معاها. ساعتها اتفق معاهم على ايجار شقه واقعدوا فيها. في وقت تصوير الحلقه دي مفيش غير مدينتين جامعيتين بس هم اللي موجودين لجامعه حلوان، وهم مدينه المطريه والمدينه اللي في الجامعه ذات نفسها. انت كطالب فنون جميله هتترمى في مدينه الجامعه، مش هتتحط في المطريه، نظرا ان مدينه المطريه دي حكر على طلبه كليه هندسه المطريه. فالمدينه بقى العاديه اللي في حلوان ما بينها وما بين الكليه ساعتين، فانت فعلا انت محتاج تجيب شقه، ولكن عشان هيبقى صعب عليك انت تقعد فيها لوحدك، حتى لو ماديا هتقوم بيها هيبقى صعب ان انت تقعد لوحدك كده وانت اساسا طالع من ثانويه عامه، فانت ما تعرفش. وانت متخيل ان انت يعني انت عندك خبره الدنيا والاخره وراجل وبتتعامل وفي الافراح بتجامل وسلامك للحاضر وللغايب شامل، مع انك فعليا ما تعرفش حاجه عن العالم. انت خارج بره البيئه بتاعتك بتتعامل مع بيئه جديده، فانت على الاقل محتاج ان انت تقعد فتره تتاقلم معاها قبل ما تحط رجلك على ارض الاستقلال، وبعديها بقى تقدر تقعد لوحدك. فانا انصحك بشده ان انت تقعد في المدينه الاول وتستحمل المر بتاع المشوار
لحد ما تقدر إن أنت تتحرك منها، لأن بعيد عن المشوار هتلاحظ إن في مشاكل أكبر من كده بكتير سواء في الأكل أو في الخدمات. فتقبل الوضع شوية أحسن ما تاخد على وشك باقي الأربع سنين الجايين. تاني أنا باتكلم على حالة القاهرة عشان النقطة اللي هاقولها دي بالذات قائمة على حالة القاهرة. القاهرة هي أكبر مدينة في إفريقيا، وتعتبر واحدة من أقدمهم، وليها عمق تاريخي كبير ومزارات كتيرة أوي، فأنت هتبقى من أكبر الخسرانين لو ما استفدتش من ده وخدت لك لفة فيها، أنت بقى بقيت عايش فيها إلى حدٍ ما، فالحق لِف فيها وشوفها واشبع منها لإن هي مدينة كبيرة وفيها كتير تقدّمه. فدي نصيحة يعني لحالتك أنت كطالب في القاهرة. لو أنت برّه هو استمتع بالمدينة، بس مش هتبقى juicy زي القاهرة. وجرّب يعني أكيد تجربتك مش هتبقى أسوأ من الولد اللي قعد يلِف في المدينة الكبيرة كلّها ويستكشف معالمها لحد ما خلّصها، ولمّا خلص منها قعد يستكشف بقى مكان اللي هو ساكن فيه، وبدأ ياخد المُعلّبات بتاعته ويتاجر فيها لحد ما بقى أكبر تاجر فول في جنوب القاهرة، وبعد كده أخد بعضه وبدأ يشتغل على صناعة الفيديو عشان يبعد عن المشاكل، وبعديها بقى صانع محتوى مغمور في وسط بحر السوشيال ميديا علشان يعمل شوية فيديوهات عن كيان صغير فني بيساعد الناس بيها علشان يبدأوا يعرفوا معلومات أكتر عن الكيان ده. ومنهم واحد دلوقتي قاعد بيتفرج عليه وبيعرف منه هيعمل ايه لما يتحط في نفس التجربة اللي الشخص ده مر بيها. افترض كده نكون وصلنا لنهاية حلقتنا، اتمنى اكون وضحت لك الدنيا بما فيه الكفاية. لو لسه عندك اي اسئلة تقدر تبعتلي على الدي ام، ولو انت لسه عندك اي اسئلة تقدر تتوجه لشؤون الطلبة. انا عبد الرحمن يسري، تابعوني على كل وسائل التواصل الاجتماعي، واعملوا اشتراك في القناة واستنوا الفيديوهات الجاية من البرنامج الفني لان هي هتكون ممتعة وشيقة جدا، بالاخص الطلعة الجاية بتاعتنا في الموسم الثاني.